هذا البرنامج برعاية عطور غناتي بحلتها الجديدة. طيور الصباح. شهدة وشهد. ايوه صباح الخير. صباح النور. مين معاي؟ شذا. شذا، كيف حالك يا ماما؟ طيب الحمد لله. أي صف حبيبتي؟ الأولى. أولى، سلام. طيب إيش عندك ماما تبغين تسمعيني؟ قل هو الله أحد. يا سلام عليك، تقرأ قرآن بنتي. يلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصبح، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. أحسنتي. أحسنتي ماما، بطلة. طيب إيش اسم السورة؟ قل هو الله أحد. اسمها سورة الإخلاص. يو ليتني ما غششتك، خليتك تروحين تدورين عليها، نسيت. طيب شدوا حبيبتي، يعطيك ألف عافية ماما. صرنا نعم أختي تبي تشارك. هي أنا عارفة، بس شذا صرنا أنا وياك أصدقاء. أيوة صرنا أصدقاء صح؟ أنا أحبك. وأنا مرة أحبك، مرة أحبك، بس لا تقولي لأحد إني أحبك كثير. أحبك كثير مرة. إيش رأيك؟ طيب يا حبيبتي، تعطيني شهد. ألو شهد، تقول أعطيني شهد. ألو بص شهد. صباح الخير. صباح الورد يا قمر، كيف حالك؟ طيب الحمد لله، كيفك انتي؟ أنا كويسة الحمد لله. طيبة يا ماما، جعلك تطيبين وعن الشر تغيبين يا رب. قولي آمين. آمين. حلوك ماما. بأي صف أنتي؟ سمي لبيه. أنا لو شفتي بسمتي كيف متحمسة بأشارك. لو شفتي بسمتي واصلة لنداني. يا حلوك. يا زينك، جعل بسمتك دوم يا حبيبتي، ما هي بيوم إن شاء الله، جعلها في كل وقت وفي كل حين يا رب يا كريم إن شاء الله. حلوك. أي صف حبيبتي؟ صف خامس. يا سلام، يعني باقي سنة واحدة بس ونروح المتوسط إن شاء الله يا رب، ونصير كبار. يا سلام، يختلف لون عندي أنشودة. أسمعك يا ماما، يلا. أميانا بالحنان يا روح الوكان، الغلا قلبي عطاك وانت أغلى من العيون. مشتاق الغلاك والغلا قلبي عطاك، يما من سواك ولا بد غيرك يمون. بس لن هنا. يا سلام. شهد صوتك حلو، اسم الله عليك، ما شاء الله، صوتك جميل. حتى أنت حلو صوتك لما تتكلمين. الله يسعدك يا شوفوا العالم اللي تفهم. الواحد يداوم حتى خميس وجمعة وسبت عادي. الله يسعدك يا حبيبتي، شكرا يا ماما. هذه عيونك الحلوة وأذانك الحلوة اللي قاعدة تسمعني أني شيء حلو، بس أنتي مرة صوتك جميل اسم الله عليك، وروحك حلوة حبيبتي من جد، وكذا مرة يعني عطيتينا كذا فعلا طيور الصباح، كذا غردتي صراحة في الحلقة. مرة شكرا يا حبيبتي. مشكورة يا قلبي، ما قصرتي. شهد أنا وياك أصدقاء الحين صح؟ إن شاء الله بكرة اتصل بعد. إن شاء الله حبيبتي، ونسمع أشياء ثانية جديدة وجميلة منك أنتي وشذا وكل كذا بناتنا وأولادنا الحلوين صح؟ عشان عيونك يا نوف. يا حلوك يا حبيبتي أنتي، الله يسعدك يا أمي، أنا مرة أحبك. وأنا أحبك كمان. يلا حبيبتي، الله يحفظك، مع السلامة. يلا مع السلامة يا قلبي. قلبس حظي صراحة، والله العظيم من جد يا حظي، يعني تجيك دفعات زي كذا جميلة صراحة، كذا تكسر روتين الحلقة. شوفوا المفاجآت، شوفوا الفرق بين حلقة أمس وحلقة اليوم. حلو المفاجآت اللي فيها. يلا الله يكفينا إن شاء الله كل شيء كذا شيء يبعد عنا، ويعطينا كل صباحاتنا الجميلة اللي تشبه ابتسامة شهد قبل شوي اللي وصلت لحد أذانيها. خليكم بعد الفاصل ونرجع بعدها إن شاء الله نتواصل معكم من الآن لحد الساعة 8 في 6 الصبح من UFM. طيور الصباح.
سعد. صباح الخير. كيف حالك يا ماما؟ طيب. أي صف حبيبي؟ تمهيدي. تمهيدي، يا سلام. حلو التمهيدي سعد؟ حلو التمهيدي؟ إيه. يا سلام. طيب تبغى تسمعني شيء؟ إيه. طيب إيش تبغى تسمعني؟ منشودة. منشودة، يلا أسمعك. ساري المسؤول الله مشتكي بخالق السماء والفرق خفاق الأخضر من نور الذي الله أكبر يا موكني استوى مسلم عاش الملك في العالم والوقت. أحسنت. أحسنت حبيبي، بطل يا ماما. سعد وش تسوون في التمهيدي؟ أكتب. تكتب؟ إيه. إيش تكتب؟ تعرف تكتب؟ ألو. تعرف تكتب اسمك؟ تكتب سين وإيش كمان؟ وقرآن. وقرآن كمان، يا سلام على ولدي، بطل. طيب تعطيني عبد الرحمن أخوك؟ إيه. سعد. أوه. عبد الرحمن. وعلمنا لابس الثوب. إيش يا ماما؟ أنا لابس ثوب. أنت لابس ثوب، يا سلام، صفق لي عشان لابس ثوب. أمي لابسة. الله يخليها لك أمك يا رب. حلو الثوب صح؟ إيه. صوت كبير صح؟ إيه. إيش كمان سويت؟ نعم. من اشترى لك الثوب؟ أمي. أمك؟ وي. بابا اشترى الثوب وأمك اللي لبستك؟ إيه. يا سلام، الله يخليهم لك. إيش كمان سويت؟ شعري. وسويت شعرك؟ يا سلام. إيه؟ لا قل حفلة اليوم بتيجي. إيش؟ حفلة اليوم بتيجي. اليوم بتيجي الحفلة حقتك، عشان كذا أنت لابس ثوب. يا سلام يا سلام. وش بتسوي في الحفلة؟ نعم. كيف؟ بسوي مفاجأة لي. تسوي مفاجأة لي؟ إيه. لي أنا في الحفلة؟ إيه. طب إيش بتسوي؟ شوف الاستعباط. بحط فيها. بحط. كيف؟ نعم. ماما إيش ما سمعتك؟ بحط فيها هدية. تحط فيها طيب هدية لك. تحط فيها هدية لي في الحفلة؟ إيه. يا سلام، يا حظي يا حظي. خلاص أنا بعرف المدرسة الحين وأجيك عشان أحضر الحفلة إن شاء الله. أنا أحبك يا ماما عبد الرحمن. أحبك. أنا كمان أحبك كثير مرة قد السماء. أحبك كثير مرة. يا حبيبك. طيب يا حبيبي مع السلامة، انتبه للثوب لا يتوسخ. إن شاء الله. يلا حبيبي مع السلامة. طيور الصباح. سارة. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. أهلا وسهلا بسوسو الحلوة. كيف حالك يا ماما؟ كيف حالك؟ طيبة. بأي صف حبيبتي؟ صف أولى التمهيدي. صف إيش؟ ما سمعت ماما. نعم. أي صف أنتي؟ صف تمهيدي. تمهيدي، يا سلام. حلو التمهيدي ماما؟ إيه. تلونون فيه صح؟ إيه. وتاخذون فيه إيش الحروف؟ تاخذون الحروف، تتعلمون الحروف؟ إيه. يلا قولي لي الحروف. ألف باء
إيه. يلا إيش كمان حفظتهم؟ ألف باء تاء، يلا سمعيني. طيب حبيبتي إيش عندك؟ بسم الله عليك يعني التنهيدة، وش فيك يا حبيبتي؟ وش عندك؟ حرارتي مرتفعة. بسم الله عليك، بسم الله عليك يا ماما. ليه حرارتك مرتفعة؟ أخذتي خافض؟ طيب أخذتي الدواء؟ إيه ماما أعطتني الدواء. طب ليه رايحة المدرسة حبيبتي وحرارتك مرتفعة؟ أنت منتي تعبانة كثير صح؟ تعبانة شوي بس. نعم. تعبانة شوي بس. إيه. بس شوي صح؟ إيه. الحمد لله. مو عشان كذا ماما خلتكي ما تقعدين في البيت تروحين المدرسة. نعم. عشان كذا ماما، لأنه أنت تعبانة بس شوي، أخذتي الدواء ورحتي المدرسة صح؟ أنت تحسين إنك تعبانة؟ سوسو. نعم. تحسين إنك تعبانة؟ إيه. حبيبتي يا حياتي. طيب إذا رحتي وحسيتي إنه تعبك زايد قولي للمعلمة أنا تعبانة زيادة. طيب إيه. أوكي حبيبتي. ماما توديني النادي عشان أعرف أسبح. ماما توديكي النادي عشان تعرفين تسبحين؟ يا سلام. إيه. ياي حلو مرة. قولي لي ماما عشان أودي عيالي أي نادي. إيه. حلوك. إيش كم عرفتي تسبحين ولا لسه؟ عرفتي تسبحين؟ إيه. يا سلام، يعني بديتي تتعلمين تسبحين. نعم. إيش كمان يا ماما؟ قولي لي اللي عندك. إيه. خلاص؟ ولا في عندك أنشودة تبغين تسمعيني؟ سوسو. سارة. سارة أنا مرة أحبك، مرة أحبك. نعم. أنا مرة أحبك. وأنا بعد. يلا حبيبتي مع السلامة. مع السلامة. انتبهي لنفسك، إذا حسيتي إنك تعبانة قولي للمعلمة. طيب؟ إيه. لا تنسين. أنا مرة أحبك. خلاص سمعنا صدى الصوت. يلا باي. سكر. طيور الصباح. عبودي. نعم. شلونك؟ طيب الحمد لله. أي صف يا حبيبي؟ ثاني. ثاني. يا سلام على وليدي البطل. وش عندك يا حبيبي اليوم بتسمعني؟ قرآن. يلا عبد الله. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه ذكرى أما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تصدى أنت عنه. فأنت عنه. كمل. إيش قلت؟ تزكى وما عليك ألا يزكى. عيد حبيبي، عيد من الأول ما يخالف. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه ذكرى أما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تصدى فأنت عنه تلهى.
وأنت عنه تلهى وما عليك ألا يزكى. صدق الله العظيم. طيب دقيقة حبيبي. طيب أحسنت حبيبي، الله يفتح عليك. جميل يا عبد الله. إلى هالحد وصلت ولا حافظ البقية؟ يا حافظ البقية؟ إيه. أحسنت حبيبي، الله يفتح عليك يا ماما، الله يفتح عليك. طيب مين قاعد يعلمك التلاوة بهالشكل؟ أنا. أنت في مدارس تحفيظ يا بابا؟ إيه. يا سلام عليك، يا سلام عليك، بطل يا حبيبي، الله يفتح عليك يا بابا وينفع بك. انتظر إن شاء الله بكرة كمان إن شاء الله تسمعني كمان الجزء الباقي منها، إيش رأيك؟ طيب. عشان وياك صرنا أصدقاء ولا لسه ما بعد صرنا أصدقاء؟ إلا صرنا أصدقاء صح؟ إيه. يا سلام على وليدي البطل، مرة فخورة فيك إنك قاعد تحفظ القرآن. شكرا. أنا أحبك. وأنا بعد. يلا حبيبي، مع السلامة. مع السلامة. طيور الصباح. هذا البرنامج برعاية عطور غناتي بحلتها الجديدة.